اهلا الاخوان، اهلا. اللهم بارك، اللهم بارك، اللهم بارك. الجزير تبارك الله، ثلاثة نتيوات لا يلقحهم. انت ها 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 اللي شاف هذا الفيديو بارطاجي. ها ها ما شاء الله. هذوك بجوج، هذوك جمعوا العش، هذوك تما جامعين العش، هادو نتيوات احتياط. يدعيو لنا معكم خوكم مهدي البهجاوي. السلام عليكم ورحمة الله وتعالى وبركاته، معكم خوكم مهدي البهجاوي. بعض الناس كيتسائلوا على شو يعني طريقة الأكل الحسون. يعني الحسون ما كياكلش هاد الوراق هذا، تياكل هاد الحبوب هادو. شو هادي؟ الحريقة هادي مزيانة للطيور، المعدة ديالهم وكلشي. شو ها انتوا الخوت، ها هي الزريعه اللي كياكل طائر الحسون. وكيفاش الاستعمال ديالها؟ ها الاستعمال، كتحيدوا الورق كيما هاد الطريقة هادي وكتقدموها للحسون ديالكم. عدنا معكم لهاد النبتة الثانية، هادي حتى هي ياكلها طائر الحسون، حتى هي مزيان ليه دابا. هادي كتساعدو على التحفز في وقيت المجاوجه. ها الزريعه ديالها، شو كما كتشاهدوا، هادي هي اللي كيوجدوا بها الفريخات الصغيورين، كيخليوها بحال قلتي اللبه كتكون رطبه هادي. شو ها هي النبتة هي هادي اخوتي. وهادي اخوتي النبتة الثالثة، شو هادي هي اللي كيطعموا فيها الفراخ ديال ستيبات. هادي مزيانه لهم حاليا، ولا فاش تكون النسوة مفرخه عليكم في القفز في الكاجه. شو الزريعه باقا هادي ما تامراش، هادي يمكن تامره واقيلا، غادي نشوف. وكما كتشاهدوا الاخوان، يعني ما كنصوروا باليد وشاد بيد. المهم كملت لكم الفيديو. هاد الزريعه اللي كياكلوها هادي احسن حاجة ياكلها مقنين في الطبيعة. الناس اللي عندها طائر الحسون، عندها نتيوه يعني مبيضه ليهم قريبه تفرخ، كننصحهم يعطيهم هاد الماكلة هادي. هادي راه حيت فيها الزريعه الداخل ديالها فيها الحليب، بحال الحليب هذاك تا هو مزيان، كيعطيو الفراخ ملي تيكونوا باقيين صغار، وتساعد النسوة باش تطعم لكم الفريخات. ها انتوا الاخوان، وتحياتي للجميع، وتحية لجميع المراكشيين يعني من طنجه حتى للقويره. تحياتي للناس كازا، الناس جديدة، تحياتي للجميع. ومعكم اخوكم مهدي البهجاوي.